والسلام عليكم. هذاك يا عمي سعيد بزاد لا مسلقير تشيس ليه فرن مرة مرة وافق الداخل دغوا واش حس غيماني نوبل اللي غادي الحوايج تقديمين صح نتفكر الوالدين لنا هذاك هادي ثلاثة غير نقدم هو اللي غادي سن ربي يحفظ وغادي يبارك فيك. هرج دغري برك وقدو. هاي متى قدانك الجو يتبدلوا السنة يا خير نزيك قيم هذه اللي الخريف والسنة على حساب الجو. اخويا ربي يجعل من شني متى ذي نعلم هروين وربي يجعل من وربي يتصرف عندنا شني نطلب غير الخير، نتمنى الخير. ان شاء الله ان شاء الله. نقار هذه بربي. ان شاء الله. هاي حد لا يشرس الضمان، حد لا يسرح الضمان. هي. شني كل نطلب ربي. ان شاء الله. مزيانه مقرا. ان شاء الله وربي غني يرزق ان شاء الله وغني يشرب بمهن قوى وغني يشم قيثا حنين. امين. وغادي يرزق المؤمنين وكل. امين. هذاك ديما تمسك قير تشيدس هانك يخفاوني يسرح بلاصتي زولي ربي يبارك بنادم هذه اللي داي وغادي يسحو سيمانس باللي يرتاح صح ربي يحفظ هذيك ربي المثال نس ان شاء الله. امين يا رب. هذاك هي رانس حاجة ونغرزوري يسرحي هي رانس ها فايدين ها تي بلاصين ما شاء الله ها قليل قليل ما قليل ما العبادة مثل ياها نقصن نقصن طول. الناس اللي عوين قرنا سعين الخشبة. عاونا يا قال ناس عين الخشبه هتا كذا هات. الناس وين سوادو ما نسيت. لاباس نسوى لاباس الله ود ولا رزق ربي ان شاء الله. ان شاء الله ترجع وين غندير ربي ندير قاسم. ان شاء الله. ها على الاخر ها شكاه تراعي تا شيني غدا عوين تا يتكلم تا مستحيل شاتني السلك. بصح لاش الحاجة تقبع في ربي سبحانه. سبحانه. وادي ولا ان شاء الله. آه نعم. هاي هيا بالعافية. امان الله.